بسم الله الرحمن الرحيم. تنحيوا الاخوان ديال الصحافة ديال مدينة حد السوالف. حنا اليوم في انطلاقة ديال الطاكسيات فيما يخص العمل داخل المدينة، بالتنسيق مع العمالة والسلطة ديال السوالم. اليوم عندنا انطلاقة ان شاء الله، ولكن راه كاين اكراهات. انطلاقة كاين ثلاثة الخطوط هنا في مدينة حد السوالم، ثلاثة الخطوط. دابا ما يمكنش ليا نعطيك الخطوط اللي غادي ندوزو منهم باختصار. ثلاثة الخطوط، جوج خطوط داخل المدينة وواحد خارج من المدينة، هو اللي كيمشي للسبيطار ويمشي للحي الحدايه. دابا انطلقت الانطلاقة اليوم هاد جوج خطوط ديال اللي داخل السوالم فيما يخص الحي الصناعي و اتقان والتخامه ثلاثة. هادو بدات الانطلاقة ديالهم. وبالنسبة للتسعيره الرسمية، التسعيره هي 6 دراهم. علاش اتفقنا؟ حنا ما قادناش، ولكن السلطة رغمات علينا 6 دراهم نديروها، ما كاين حتى مشكل، حنا مستعدين. وفي نظركم السي ديالنا شنو هي المتطلبات ديالكم لانجاح هذه الفكرة هذه التجربة؟ المتطلبات ديالنا لانجاح هذه الفكرة، السلطة خاصها تخدم معنا هنا فيما يخص الجدارميه والسلطة المحلية، على حساب هذه العربات المجروره. عندنا اكراهات فيما يخص العربات المجروره، خاصنا تحدث باش نخدموا حنايا في المدينة بارتياح باريحية. سي حسن، اولا بسم الله الرحمن الرحيم. حنا اتفقنا مع السلطة، السيد الباشا والبلديه والدرك والعماله باش نخدموا ثلاثة الخطوط. عندنا واحد الخط من انطلاقة ديال السوالم للاتقان تخامه ثلاثة حدا المقاطعة، والخط الثاني من لديور المنصور والمحافظة والنافوره ونجيو لا الساحل ونجيو، والخط الثالث انطلاقة من 30 للسبيطار الحدايه. التسعير هو 6 دراهم. حنا مستعدين باش نخدموا في هذه الخطوط، ولكن خاصنا الحماية. السلطة عندنا ما خداماش، الجدرميه ما خدامينش معنا. حنا لا بقينا كنتعرضوا لهذا الشيء راه ما غاديش نخدموا هذه الخطوط. حنا مستعدين نخدموا. كاين 12 طاكسي، كاين 12 طاكسي اللي خرجنا لهذه الخطوط، كل خط كيخدموا فيه 4 طاكسيات. هادشي اللي كاين هو هذا. وبالنسبة الى نجحت الفكرة، واش نتوما مستعدين؟ مستعدين نزيدوا الخطوط، ونزيدوا حتى الطاكسيات. نزيدوا حتى الطاكسيات. مستعدين. نشكركم وكنشكروا الصحافة ديال حد السوالم. بالنسبة للطاكسيات، هذا يعني المطالب ديال السكان مده ديال السنوات، وحنا فرحانين باش يكونوا الطاكسيات في حد السوالم، لان المدينة هي مدينة كبيرة، وكاين الناس اللي ساكنين مثلا في الحي الصناعي وساكنين في المناطق بعيدة، كيخصو يركب في الطاكسي لان باش يمشي في امن والامان. وكنتمناو ان شاء الله في المستقبل تكون الطوبيسات حتى هما، لان المدينة كبيرة محتاجه الطوبيسات ومحتاجة الامن. كنتمنى كذلك يكون الامن الوطني بحد السوالم. وحنا فرحانين باش يكونوا الطاكسيات، لان المدينة كبيرة.